إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم AOB كندا بالدارجة، ومرحبا بكم في القناة الأخرى اللي هي AOB Education réservée uniquement aux cours et à la pratique de certains cours بحال comptabilité, بحال fiscalité, بحال ressources humaines et surtout les logiciels de comptabilité ou de déclaration d'impôt pour les particuliers. اليوم زوين، اليوم شمس واحد شويه مي الفي فخوا. اليوم زوين لحد 28 فبراير 2021. مرحبا بكم، ونتمنى الويكاند يكون داز عندكم بخير وعلى خير. البارح كنت كنتفرج في واحد القناه ديال واحد المحامي، وهذاك المحامي بدا كيطيح بزاف من القيمه ديال الاستشاريين. اوكي، قال لك ما غير كيخربقوا ما في يديهمش، اجيو عند المحامي. وانا باغي نقي الودنين ديال هذا المحامي هذا، نتمنى انه يسمع، لان كيهضر باللغه اللي كنهضر بها انا دابا. نتمنى انه يسمع مزيان ويتعلم ويتثقف. اوكي، اولا بعدا نتعرفوا الفروق اللي كاين، الفروق ديال بيناتهم باش نكونوا فاهمين. المحامي الاخوان، باش ما نطولش، باش تكون محامي خصك تكون عندك الداك، تقرا عامين بري يونيفرسيتير، وكتقرا في لونيفرسيتي. كاينين 6 ديال لونيفرسيتي كيقراو هادشي هنايا. كاين يونيفرسيتي دو مونريال، يونيفرسيتي كيبيك ا مونريال، يونيفرسيتي اللي كاينه في شيربروك، يونيفرسيتي اللي كاينه في لافال، لونيفرسيتي دو ماكغيل بلونجلي، والكامبوس ديال يونيفرسيتي اوتاوا اللي كاين هنا. كتقرا 3 سنين. في السنه الثالثه كدير واحد كونسونطراسيون، التخصص ديالك. كاين اللي كيكمل كيدير ميتريز مثلا كامل لو، ميتريز في دروا بينال، دروا سيفيل، دروا كوربوراتيف الى اخره، ما علينا. من بعد 3 سنين كيمشي يتسجل باش يقرا في ليكول دو بارو. كيقرا تقريبا من 4 شهور حتى ل 8 شهور، وكيدوز 3 ديال الامتحانات. من بعد كيمشي يدير ستاج براتيك تقريبا 6 موا. اوكي، من 6 حتى 8 موا. من بعد ديك الساعه كيحط الدوسي ديالو في واحد البيرو دو فيريفيكاسيون ديال البارو. ملي كيتقبل كيجي يدير السيرمون، القسم، فهمنا، باش كياخد لو بيرمي ولا لا ليسونس بور اكزيرسي لا بروفيسيون دافوكا ولا دافوكات. وخاصو خلال عامين كل عامين خصو يدير مينيموم 30 ساعه ديال فورماسيون كونتينيو، فيها على الاقل 3 ديال السوايع كيقراهم في ليتيك ايتيك اي ديونتولوجي، او في لا براتيك او ميليو بروفيسيونيل. فهمنا؟ اجي نرجعوا للكونسلطون. اشنو كيقرا الكونسلطون؟ كاينين دابا كاينين 2 ديال لي فورماسيون. واحد الفورماسيون سالات مابقاش كدار، كان شحال هادي. لو كونسلطون كيقرا اون لين 6 موا، كيقرا لا ريزيدونس تمبورير، كيقرا لا ريزيدونس بيرمانونس، كيقرا انتروداكسيون او دروا دو ليميغراسيون، كيقرا لو ريكور جوديسيير، كيقرا ليميغراسيون ايكونوميك فيدرال، كيقرا regroupement familial، وكيقرا لي ريفوجي اي لي بيرسون ا بروتيجي. يعني وكل كور فيه 45 ساعه، كاين اللي فيه 60 ساعه. كيكمل 6 موا اون لين، وكاين اللي كيمشي كيقراها اون بريزونس في الاقسام. المدرسه الوحيده اللي كتقري في الكيبيك في لونسيان بروغرام، دابا راه تبدل، غنقول لكم الجديد، كاينه هي كوليج لاصال اللي قريت فيها انايا عام وشهرين. كنت كنمشي للقسم كنقرا من 6 من الاثنين للخميس، من 6 العشيه حتى ل 11، وكاين دي كور حتى ل 10 الليل. وعندهم 2 كومبيس، واحد كاين في لافال، واحد كاين هنايا في مونريال في الزنقه، في الملتقى ما بين غو دي فور و لا غو ديال سان كاترين ويست. قرايه مخيره زوينه، عام وشهرين، وكل كيقرا اون لين. من بعد سيدي هاد الاستشاري كيدوز واحد الامتحان ناسيونال ديال سي ار سي سي، اللي هو كان كونساي دو ريغلومونطاسيون ليميغراسيون الى اخره. دابا ولا سميتو لو كوليج دي كونسلطون اون ايميغراسيون اي اون سيتويانتي، بعد ما صادقوا على لا لوا 91 سي وقيله وتقبل. اوكي،
وكان كيدوز امتحان، عندك امتحان 4 مرات كدوزهم، كدوز الاولاني كدوزو في فيفريي ما نجحتيش، كدوزو في ماي ما نجحتيش، في اوت ما نجحتيش، كدوزو في نوفمبر. الفورمول الجديده دابا اللي ولات هو وليتي كتقرا في 2 بلايص، في الكيبيك كامله، في كندا كامله. الا غتقرا اون فرونسي كتقرا في لونيفرسيتي دو مونريال، ولا ديبلوم ديال دوزيام سيكل، لان هاد الاخوان هاد المهنه ديال الكونسلتون دخلوا تعرموا على المتطفلين بزاف، فهمتي، لقاو النيفو طايح، فقالوا بغاو نهزوا النيفو. كانوا شحال كيقبلوا غير تكون عندك كوليجيال وسيتو، كانوا كيعطيو النيفو ديبلوم كوليجيال. دابا لا، ابتداء بالفرنسيه، ابتداء من اوطون 2021 خص تكون عندك باك، يعني ديبلوم يونيفرسيتير، وكتقرا طون بلان عام و طون بلان بارسيل عامين. ديبلوم كتاخذ شنو هو زوين، دوزيام سيكل دو اس ال، ديبلوم ديزيون سوبيريور سبيسياليزي اون ريغلومونطاسيون كنديان اي كيبيكواز اون ايميغراسيون. فهمتوا الاخوان؟ هذه بالفرنسيه. بغيت تقرا بالونجلي بداو شحال، هذه اليونيفرسيتي الوحيده الاحسن يونيفرسيتي في الدروا وهي كوينز يونيفرسيتي. وملي كتاخذ الدبلوم ديالك كدوز امتحان، فهمنا تري بيان. هذا المحامي هذا كيبان ليا شويه زاد فيه. علاش؟ الا دخلتوا كيف قلت لكم قبيله، المحامي ملي كياخذ البيرمي ديالو او لايسونس خاصو في عامين يديروا سكون ابيل فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو في عامين. اما الكونسلتون راه كيدير 2 حوايج في عام واحد، كيدير سكون ابيل بلاتي نتفكرها لا فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو 16 ساعه مينيموم، وكاينه واحده اخرى عاوتاني كيديرها سميتها لا فورماسيون لا سمحوا لي، الاولى لا فورماسيون كونتينيو بروفيسيونيل اف سي بي، وكاينه لا فورماسيون اون براتيك بروفيسيونيل سي بي بي. كل وحده الفورماسيون الاولى 30 ساعه والاخرى 16 ساعه، والاخرى واقيلا حتى شي ما عقلتش بالضبط شحال، مي كيقراو. ثاني حاجه، هذا المحامي نتحدى يقول لي قرا شي كور خلال 3 سنوات او زائد هذاك 6 شهور ديال ولا 8 شهور ديال ليكول دو باغو، ولا نتحدى يكون قرا شي كور. انه ما كيقراوش، ما قراو حتى كور ديال ليميغراسيون. نتفاهم معكم من هنا، كاع هاد لي زافوكا اللي كاينين كاملين ما عندهمش ان كور سميتو دروا دو ليميغراسيون، باسكو دروا دو ليميغراسيون سا نيكزيست با. كاينه لا لوا سور ليميغراسيون اي لا بروتيكسيون دي ريفوجي. فاش كيديروا؟ دخلوا الاخوان، دخلوا كتبوا في جوجل بارو دي زافوكا دو كيبيك باغ اكزومبل، وغتلقاو الفوق ادغوات على الماضون لا فورماسيون كونتينيو. غتكليكي له كيقرا واحد 3 سوايع، كيقرا مثلا على بيرمي ديتود 3 سوايع. حنا لا ريزونس بيرمانونت طومبو قرينا فيها 3 شهور. فهمتوني؟ غادي يقرا على لا سيتوينتي كيقرا واحد الساعه، كيخلص $40. ما دخلوا غادي داكشي كيضحك. ولافوكا اللي ما عندوش مع ليميغراسيون، ما كيعرف حتى زفته في ليميغراسيون، شنو كيدير؟ كياخذ معاك الدوسي كيشحطك وكيعطيه الكونسلتون، ولا كيكون مخدم معاك لي كونسلتون، ولا دير شراكه. وهذا من حقه دير شراكه مع ان كونسلتون، كياخذ دواسه ويعطيهم هو يخدمهم يسنيهم وكيتقاسموا سميتها لي كوميسيون. سي طافي نورمال، سي ليغال، اوكي. هذه وحده. دابا الكونسلتون فايت لافوكا بالفورماسيون، اسمح لي، فايتو قاري احسن منه، حيت لافوكا كيقاري دوطخ شوز ما قاريوش كونسلتون. صافي نورمال، كيف الطبيب قاري داكشي اللي ما قاريش افوكا، لافوكا تا هو راه ما قاريش شي حاجه اللي قراها الكونسلتون. فهمتوني اخوان؟ اذا الكونسلتون 3 زون اللي كيقرا تبارك الله بزاف، كيقرا كاع الفروع ديال الدروا كامل، دروا بريفي، دروا بوبليك، دروا ادمينستراتيف، دروا كوميرسيال، دروا ماريتيم، دروا بينال، دروا سيفيل، دروا باتريمونيال، بزاف ديال لي تيب، وكيقراو شويه داكشي ديال دروا كومباراتيف الى اخره. دونك دخلوا لونيفرسيتي دو مونريال ولا ماكيل ولا كيبيك ولا شيبروك ولا فالم ولا اوتاوا، غتلقاو الكورسوس اللي كيقراو خلال الدراسه ديالهم ديال 3 زون يونيفرسيتير. مزيان. باش واعر المحامي باش فايتو بلا بليدواري، لا بليدواري ترافع، اوكي. لافوكا عنده الحق يبليدي في لي كور في لي تريبينو الى اخره.
الكونسلتون ما عندوش الحق الا في بلاصه وحده وهي CISR. CISR هي لا كوميسيون دو ليميغراسيون اي دو ستاتيو دي ريفوجي. هذه هي اللي مثلا فيها 4 ديال لي سيكسيون دو ليميغراسيون هي اللي كدير لي زونكيت سور لي زانتردي دو تيريتوار، وكاينه الاس ا اللي هي سيكسيون دابيل سيكسيون دابيل دو ليميغراسيون. مثلا شي واحد مشات ليه لا ريزيدونس ومثلا وبغى يحتج، بغى يدير انترجوتي ابيل، كيمشي لي كونتيستي عند اي. ولا شي واحد مثلا طلب الباريناج الزوجه ديالو او الزوج ديالها وترفض، كيدير لابيل عند الاي. فهمتوني اخوان؟ وكاينه الاخرى ديال اي سيكسيون دابيل دي ريفوجي. اوكي. وكاينه السيكسيون دي ريفوجي لا اس ار سيكسيون دي ريفوجي اللي كتدرس الطلبات ديال لي دومون ديال لازي الى اخره بور لي بيرسون بروتيجي اي لي ريفوجي هما اللي كيجيو من برا كيسموهم غيطابليسمون دي ريفوجي، واللي كيطلبوها من الداخل هما لي بيرسون بروتيجي. ولا ما عجباتوش القرار ما قبلوش كيمشي يستانف يدير لابيل فين في سيكسيون دابيل دي ريفوجي اي. هذه الوحيده اللي يمكن الاستشاري يمشي يترافع، الاخرين لا، ما عندوش الحق، لان المحامي هو اللي عنده هذه الاكسكلوزيفيتي ديال دو بليدي دوفون لي عند لي تريبينو، عند لي انستون جوديسيير. مثلا لي تريبينو لي كور بحال كور دابيل دو كيبيك، كور دابيل فيدرال، لا كور فيدرال، لا كور سوبريم، لا كور سوبيريور دو كيبيك، لا كور مثلا سميتها الاخرى هذوك اللي اون باراليل مع بارا جوريديك، بحال مثلا بارا جوديسيير بحال لي تاك لي تريبينو ادمينستراتيف دو كيبيك. فهمتوني؟ دونك هادشي اللي كان هو الفرق بيناتهم. الفرق بيناتهم هو ان المحامي الا كنتي مثلا مشيتي الاصاي مثلا اعترضتي على واحد الحكم ديال ريزيدونس بيرمانونت ديالك ولا باريناج وما نصفاتكش، ما يمكنش استشاري يمشي معاك لاكور فيدرال، نو ما يمكنش. اوكي ما يمكنش المحامي. ولكن راه ماشي مشكل اخوان، علاش؟ حيت الكونسلطون لا بليبار دي كونسلطون دايرين واحد العلاقه زوينه مع المحامين، هكا وهكا سي في نورمال. كاين واحد بارتناريا. مثلا نفترض مثلا واحد الاستشاري جا واحد الدوسي ديال الباريناج دفعو ترفض وهو قوي، ولقى بين هذاك لاجون ديميغراسيون كي بري لا ديسيزيون الى ايري، مثلا غلط الى في ايرور دو دروا ولا دو في، كيشد الدوسي ديالو وكيمشي لايساي سيكسيون دابيل دو ليميغراسيون، ما نصفاتوش كيهزو كيعطيه المحامي مويانو اون كوميسيون. مثلا غياخذ من عند الكليان واحد 5000 دولار ولا 7000 ولا 8000 دولار، راه غيقسمها هو المحامي. اوكي. مي المحامي، وسمحوا لي المحامين على الكلمه نقول لكم، مجهدين عليكم لي كونسلطون صراحه. لي كونسلطون واعرين، انا كنهضر على الكونسلطون المعقولين ماشي دوك المخلوطين، كنهضر على لي كونسلطون المعقولين وكنهضر على المحامين المعقولين. الكونسلطون سيدي راه كيقرا كيقول لك قرا 6 شهور، واخا قرا 6 شهور اونلي، المهم راه قرا اكثر منك انت الدروه سميتها هادشي ديال ليميغراسيون. وكاين اللي قرا عام وشهر، عام بحال بحال دابا كوليج لاصال، حيت من قبل كانوا 3 كوليج كيقريو. كان سي جيب فانيي، سي جيب سان لورون اي لو كوليج دو لاصال. من بعد سو سون روتيري هذوك الجوج، سي جيب فانيي مع سان لورون، وبقات الكوليج دابا مابقات حتى واحده فيهم. دونك ولاو جوج دو زونيفرسيتي. اللي بغى يقرا هاد البروغرام زوين اخوان نشجعكم، ولا دي او اس اس ديبلوم دي études supérieures spécialisé en réglementation canadienne et québécoise en immigration. ما عرفتش السميه سماوها، انا شخصيا ما عجبتنيش. اوكي. و سي ار سي سي اللي هي المنظمه او المجلس التنظيمي ما بقى سميتو، ولات سميتو كوليج دي كونسلطون اون ايميغراسيون اي اون سيتويانتي. دونك خلاصه القول، شكون اللي تختار؟ واش تختار محامي او تختار استشاري؟
الا كنتي مثلا عارف بان كتقول بان الا وقع لي شي عندي دوسي صحيح وبغيت نتابع، ماشي نتابع، نستانف ندير ابيل، سير عند المحامي. اوكي، لان راه بجوجهم كيديروا نفس الخدمه، مع العلم ان الاستشاري احسن من المحامي، حيت المحامي راه المكتب ديالو ما كيديروش غير ديال ليميغراسيون. واش فهمتوني؟ كتدخل الكابيني كتلقاه داير مثلا دغوا سيفيل، دغوا بينال، دغوا كوربوراتيف، دغوا انترناسيونال، دغوا كونستيتيونيل الى اخره، دغوا ديميغراسيون. عنده خليطه ديال فهمتوني، عنده خيروطه ديال. اما الاستشاري كيدير حاجه وحده، صباح العشيه كيدير الخدمه ديالو، يعني بلو بيرفورمون، بلوز افيكاس، وسميتها وبلو ديسپونيبل. المحامي صعيب يكون ديسپونيبل، فهمتوا الاخوان؟ وبزاف ديال الدواسه اللي شفت انا دارهم بعض المحامين خرجوا على خرجوا على الناس. اوكي، وواحد الاستشاريين حتى هما. دونك انا كيبانوا ليا بجوجهم مزيانين على حسب انت شنو باغي. الا غدير بيرمي ديتود، الا باغي دير ما غتحتاجش محامي. ولكن الا غدير واحد الباريناج او دير واحد دومون ديال ريزيدونس وكتقول بان سمعتوني، وقلت لي وكتقول بان راه غادي دير واحد الدوسي ديال باريناج ولا د ليميغراسيون ولا انفستيسمون ولا شي حاجه، وكتقول راه يقدر يترفد ليك وتابع، دير محامي. اوكي، مع العلم نعاود ناكد عليها، الاستشاري احسن من المحامي في النصائح، لان خدمته هذيك خبز ديالو يوميا خدام كيعمر داكشي. واش فهمتوني الاخوان؟ واش محامي غادي يخلي دوسي ديال 300 400 دولار الساعه وغادي يمشي ويبدا يعمر هو في فورميلار ويصدع راسو مع طالب ولا عامل اجنبي؟ قليل. بحال دابا المحامي كيكون ناش ما عنده لا خدمه لا ردمه، ما معروفش بزاف، ما كيخدمش بزاف، كيمشي كيدير كيقول لك غندير لك ليميغراسيون، كيبقى غير كاين اكثريه المهم كل واحد وخدمه ديالو. فهمت الاخوان؟ اذا ردا على هذا السيد المحترم، هذا المحامي المحترم، كنقول ليه لان راه تقريبا كل واحد وعلى حسب الدوسي ديالو اشنو باغي. مع العلم ونعاود نسطر عليها، الاستشاري قاري حسن من المحامي، اقسم بالله. في ليميغراسيون ما كانوش على الحوايج اخرين، المحامي قاري حسن من الاستشاري في هاد السنين عباد الله. وراه 3 باك قرايه في الجامعه، زائد من 4 حتى 6 موا في ايكول دو بارو، زائد ستاج ديال 8 شهور ولا 6 شهور، ولكن في دومينات ما عندها علاقه بالكونسلطاسيون اون ايميغراسيون، باش نكونوا فاهمين عليها. فهمتي؟ دونك هذا فقط كان واحد رد خفيف، اتمنى انكم استفدتوا. شكرا على المتابعه، ونهار زوين هذا بزاف. شوفوا كي داير تبارك الله، بلاتي نوريكم كي جاكم سنيده تبارك الله. انتم نوريك مع الثاني مسائل، انتم كتشوفوا كاين دي فامي اللي خارجين تبارك الله بحال صوت كامبين وسط الثلج. انتم بون، شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.